يا أهلا وسهلا. إن شاء الله حنحط مقاطع هنا ما انعرضت في الفيلم، فاللي حابب يشترك في القناة ويفعل التنبيهات، وكمان حنحط مقاطع في حسابي في انستغرام اللي حابب يتابع هناك. مشاهدة ممتعة وكل عام وانتم بخير ورمضان كريم عليكم أجمعين. هي هكذا الأفكار تبدو كالخيال، لكنها بالعلم لا ليست محال. تثري العقول تزيد للحل احتمال، فالكون في طياته سر الإجابة للسؤال. ما إن تعذرت الحلول إلا وزادتنا فضول، ما كفنا الضلع عقل عن إحسانه ولا يزال. ماذا لماذا كيف هل بسؤالنا حتما تحل، مستقبل نمضي له بالعلم يثريه الخيال. هو الأمان والغذاء والدواء، هو الأساس للحياة والبناء. العلم فكرة بعقل مبتكر يبدي لنا دليلها بمقتضى. يا من تظن أن العلم للترف، لا، ركب العلوم يمضي لا ولا يقف. يا في كل منحل الحياة برمجات تقنيات روبوتات، كل شيء اختلف. ما إن تعذرت الحلول إلا وزادتنا فضول، ما كفنا الضلع عقل عن إحسانه ولا يزال. ماذا لماذا كيف هل بسؤالنا حتما تحل، مستقبل نمضي له بالعلم يثريه الخيال. We can play this. Yeah, indeed. Yeah. الأمل يفوز اليوم وكل يوم إن شاء الله. والله كسرته. هنا الرياض، أهلا وسهلا. طبعا يعني اديته هي على طبق من ذهب. سلام. إيش ممكن تستخرج من الهواء؟ نفس أو غازات. We can get different gases. CO2 نيتروجين كربون. طاقة كهربائية. شيء أهم من الكهرباء كمان. كيف؟ فكري معي، هذا اللي نبغى نفكر فيه مع المشاهدين. إيش ممكن تطلعه من الهواء يطلع كذا شيء نستخدمه، يعني شيء مرة مهم لنا كبشر ومفيد جدا. ولا عمري فكرت فيه أبدا. آن الأوان أنك تفكر فيه، آن الأوان أنسى اللي كان. عجبتك؟ عجبتني. الحمد لله الجيل الجديد ضحك على نكتة قلتها. الحمد لله. أضحك مجاملة. أوكي. بيطلع من الهواء بشكل يومي، بس إحنا ما بننتبه للدورة الكيميائية الجغرافية اللي درسناها في رابعة ابتدائي مع الأسف. فاكرة صفحة 33 على اليمين كده، الصورة اللي هي كده ما كانت أبيض وأسود، كانت ملونة وملخبطة. أبدا ولا ما أنت نكتة. فاكراها؟ لا ما قصدي درست هذه الصفحة. والله ممكن نطلع منه طال عمرك المويه. على طول ما شاء الله. ايوه الكهرباء. لا لحظة، خلينا في الأولى. طيب على طول قلت موية. مويه. نعم صح موية. صح. موية. أيوة. قولي لهم. موية. 2 مليار إنسان حول العالم يعانوا من ندرة المياه ومن تلوث المياه. فين في مصدر أساسي للمياه على الكرة الأرضية ما ننتبه له؟ الهواء. الهواء فيه كمية من المياه تعادل 9 أضعاف مياه الأنهار مجتمعة، وهذه المياه بتنزل كأمطار أحياناً، ولكن الآن في تقنية تحول المياه اللي موجودة هنا في مكان ما إلى مياه نقية وصالحة للشرب، وما تستخدم كمان كهرباء، تستخدم الطاقة الشمسية. هذا ممكن يكون حل من الحلول لندرة المياه حول العالم. احنا استثمرنا الموضوع وقمنا الحمد لله باستخدام هذه التكنولوجيا بإنشاء عدة محطات موية
في إحدى المدارس في كينيا اللي عندهم مشكلة موية وتلوث موية مع الأسف. السلام عليكم، احنا دلوقتي موجودين في مدرسة تكابا في شمال كينيا. المكان اللي احنا فيه ده يعاني من جفاف شديد جدا، ده اللي بيخلي مصادر المية اللي تبقى موجودة تنحصر. يا خزان مية بيخزن مية الأمطار لما بتكون موجودة، وطبعا الخزان بيبقى ملوث، أو بير عميق، والبير المية اللي فيه بتكون عميقة جدا، نادرة جدا، ومالحة جدا. الاير ووتر جنريت ديفايس بيطلع مية صالحة للشرب طول السنة، وده اللي احنا هنعمله النهارده ان شاء الله. فاحنا لسه الناس مش مصدقين حاجه زي كده هتطلع ميه ازاي. احنا هنطلع ميه من الهواء، والله المستعان. يلا بينا. Bismillah, Alhamdulillah. We have already tested the water, and the water is very sweet. The water is so nice. Thank you very much, and welcome. إحياء نفس الماء دحين ما صار فقط إنه تحفر آبار. حفر الآبار وسيلة لجلب المياه، وتركيب هذه الأجهزة وسيلة أخرى أصبحت لجلب المياه من الهواء. ما هي مجرد رفاهية وفقط للتسلية وأنه والله عشان ننبسط، لا، التكنولوجيا ممكن تكون علاج جذري لمشاكل الإنسان على الكرة الأرضية. وهذا نموذج واحد يجسد الفكرة كلها حقت الفيلم كله. صحراء موية جاية من الهواء جاهزة للشرب. الآن واحدة من الأسباب لهذه التقنية الطاقة الشمسية. ليه ما في كهرباء؟ هي تحتاج طاقة علشان تطلع الموية من الهواء. الطاقة هذه جاية من الألواح الشمسية اللي موجودة، وهذا برضو علم وتكنولوجيا جدا مهمة للمستقبل، موضوع الطاقة النظيفة. احنا هنا في مدينة الملك عبد العزيز للعلوم والتقنية في الرياض. ليه؟ عشان نصنع ده، الخلايا الشمسية. الخطوة الأولى اللوح الزجاجية يتم سحبها من قبل الروبوت، تيجي على بداية خط الإنتاج. هنا نيجي لأول اختبار للشرائح بتدخل على هذا الجهاز. هو زي الإكسري، مو إكسري بالضبط ولكن زي الإكسري، بيلاحظ التشققات البسيطة اللي ما تشوفها العين المجردة على مستوى المايكرو. الآن نيجي على منطقة حطوا سيليكون على الإطارات، بعدين بياخذها يركبها هناك. الآن خلص الروبوت اللي هناك عملية التهذيب، الروبوت الثاني ده حيستلم منه. أيوة، سلم واستلم. يا سلام. هنا يتم تركيب الإطار. تمام، خلصوا الآن عملية التأطير. دحين تركبت الإطارات، وحيحط دحين اللوحة على خط الإنتاج ويحطهم فوق بعض تحضيراً لموضوع الطبالي اللي هي هناك، وبعدين الشحن. شكراً. وأخيراً خلصنا الألواح الشمسية، تحول إلى طبالي. 28 لوحة في الطبلية، 4 علامات جودة عالمية، والأهم ميد إن سعودي. أحد برامج رؤية 2030 وهو البرنامج الوطني للطاقة المتجددة، يعني ما يقارب 50 أو أعلى من 50% من الطاقة راح تكون إن شاء الله طاقة متجددة ونظيفة، لا تعتمد على البترول في إنتاج الطاقة الكهربائية في البلد كلها. 40 جيجا واط اللي هو النصيب الأسد من الطاقة المتجددة راح يكون طاقة شمسية. عجيب، جاي من الشمس اللي هي طاقة لا تنتهي. مع العلم أن المملكة العربية السعودية حباها الله بميزة في الطاقة الشمسية عظيمة تختلف عن كل دول العالم. في شيء اسمه الحزام الشمسي، منطقة الحزام الشمسي. هذه منطقة فيها الإشعاع الشمسي كبير جدا. الخليج والسعودية من ضمن أعلى المناطق في العالم من ناحية الإشعاع الشمسي، كمية الإشعاع الشمسي. فاستخراج الطاقة من الشمس عندنا أعلى من لو في منطقة مثلا ما فيها شمس كثير أو في مناطق أوروبية أو غير كذا. معدل وقت الشمس في الشهر عندنا 200 ساعة شهريا، بينما في أوروبا لا تكاد تتجاوز مثلا 90-80. عندنا بترول ثاني موجود جاهز عظيم، هو بس اللي هو الشمس. فهذا كيف نستثمره؟ زي ما استثمرنا في البترول في تقنية تنقيب
وعندنا أحدث الحمد لله التقنيات اللي لها علاقة في التنقيب من البترول، وهذا من ضمن الرؤية موجود أنه يصير عندنا أحدث التقنيات في أخذ الطاقة الشمسية دي وتحويلها إلى طاقة تستخدم في البلاد لتحسين أحوال العباد. المصنع ما شاء الله متطور لدرجة أنه المصانع حول العالم بترسل لهم الألواح حقتهم علشان يسووا عملية تأكيد الجودة ويعطوهم شهادات معتمدة عالمياً. عندهم تخيل في المصنع عندهم 140 اختبار، 140 اختبار مختلف لاختبار جودة الألواح. نوريكم بعضهم كده على السريع كده. اختبار سقوط الأجسام الثقيلة على الألواح. يا ستار. سليمة، ساودي كواليتي. محاكاة البرد، كل أنواع الطقس. فالأحوال الجوية لما يكون فيها مثلا برد 55 ملي يتم اختبار كفاءة تعامل اللوحة الشمسية مع البرد. وهنا يتم اختبار محاكاة العواصف الرملية ومدى تأثيرها على الألواح. طيب دحين حيشغلوا لازم شوف بدأت تتعبى الغرفة رمل. شوف هنا كده صار رمل. الله، تخيلوا بيجيبوا الرمال الفعلية من المنطقة اللي يبغوا يختبروها وبيحطوها في الجهاز ده. هذه التفاصيل، يقول لك الإحسان في التفاصيل. محاكاة الحرائق، لو حصل لا سمح الله حريق في منزل زي ده، نار موجهة عليها لمدة 10 دقائق كاملة بدون ما تشتعل. إذا عدت معناها الجودة حقتها كويسة، وهذه هي الجودة اللي بيصنعوها هنا في الرياض، اللي هي أعلى جودة اللي يسموها كاتيجوري سي. والله يعيذنا من نار جهنم. شفنا بمناسبة الطاقة الشمسية حقت السيارات من ضمن مشروع في الكلية في الجبيل، من ضمن مشروع تخرج أحد الطلاب تحويل سيارة خلوها تشتغل بالطاقة الشمسية. هذه خلايا شمسية، والسيارة المفروض أنها ممكن تمشي خلاص بدون بنزين، وهذا اللي شغالين عليه كثير من المصانع في حول العالم وتسلا. السيارة قاعدة تمشي بالكامل فقط باستخدام الطاقة المتجددة التي لا تنتهي ولله الحمد، اللي هي الطاقة الشمسية. وهنا عندك طبعا تعبي البطارية، فعندك هنا البطارية متعبية 100%. الشباب فيهم خير اهو، يبين انه ما شاء الله الشباب عندهم يعني الامكانيات انهم يسووا اشياء زي كذا. اهلا وسهلا، فرصة سعيدة. سيارة بالطاقة الشمسية، بس المشكلة لازم تفتح الباب من برا، ما علينا. مشروع الطلاب في الكلية هنا للسنة الجاية ايش تتوقعوا؟ انه تصير السيارة دي اوتونومس، تمشي ذاتية القيادة لوحدها. الزراعة ومستقبل الزراعة. ما هو المستقبل؟ ما يسمى بالفيرتيكال فارمينج. شفنا مشروع جميل، شاب سعودي عنده مشروع في الإمارات. احنا في منطقتنا يعني عندنا اول الجو قاسي، منطقة صحراوية، فما اصلا ما بنقدر نزرع اصلا خلال العام. فالتقدم في علم النبات وفي التكنولوجيا وجد لنا طريقة انه نقدر ننتج نباتات، خضار، فواكه، وبطريقة يعني احنا بنقول افضل من عضوي كمان. فهذا اكل طبيعي، ما هو مصنع، هو مجرد لا بس انه السيرفس اللي نبت فيه أيوة هو اللي معمول هنا. هذا واحد، واثنين احنا بنعمل الغرف المغلقة. توفير كبير جدا للمساحات، لانه بتتكلم على طبقات فوق بعض. تخيل كده مزارع فوق بعض، احنا هنا 5 طبقات. اذا عندك مبنى من 30 طابق، القدرة الإنتاجية ل1 متر مربع منه تعادل 400 متر من المزارع الطبيعية. اديني مثال لحاجة ما بتنبت في الخليج، مو متعودين عليها انها تطلع في الخليج. هات يا سلام، فراولة يا سيدي سمول، انا راضي. الحين هذه فعليا طالعة من هنا، هاي طالعة من مزرعة ملعب. الله اكبر. ادوق؟ تفضل. انا لاني من محبين الفراولة، الا الفراولة هي طبعا هذه لانه لسه دوب. ايوه ما كبرت، ما اكتملت، بس عشان التصوير يعني. فراولة، بسم الله الرحمن الرحيم. هي فراولة عدت الاختبار. لا فريش. تعطيها اللي هي تحتاجه، تعطيها يعني درجة الحرارة، الرطوبة. احنا طبعا ما عندنا شمس، عندنا هي انوار LED خاصة، والان لكل نوع من النباتات له نوع خاص. فانتوا بتوفروا العامل كله حق البيئة، حق النبتة في مكانها الطبيعي، بتوفروه هنا. جميل. صح؟
طيب موضوع المويه، تستخدموا نفس كميه المويه؟ لا سؤال جميل. بحاول ازود دائما اسئله جميله. 70% من استخدامنا للماء في الخليج يذهب في الزراعه للمزارع الطبيعيه. بهذه التقنيه ممكن الواحد يوفر 90% من الماء المستخدم لزراعه المحاصيل. السر في اعاده تكرير الماء المستخدم، وانه بحطوا الماء اللي فقط محتاجه المحاصيل هذه. وهذه المنطقة شايفين هذه عبارة عن سفنج مخصوص مدروس، ما هي تربة. النباتات العضوية أو الخضار العضوي بيتم استخدام نسبة معينة من المبيدات، صح. ولكن في المزرعة ما في شيء، صفر. يعني أنت بناخدها من المزرعة وتقدر تاكلها على طول، حتى ما يحتاج تغسلها. وهذا خس يقرمش. كزبرة هذه لها إيش اسمها؟ لا اسمها هذه فجل. فجل، يا بالضبط فجل. طعمها قوي. بروكلي. أنا والجرجير. انتوا كده بتصوروا عادي يعني وبعدين بتاخدوا مقاطع ولا ايش بيحصل؟ ستوب، عيد ثاني. تعال لا تعال محلك، تعال. أنا أبغاك تحس نفسك في مكانك. هذا الفلفل هذا فلفل حلو ولا الفلفل الحار ولا؟ لا هذا حلو. معظم المنتجات هنا نبيعها بجذورها، يعني ما تزال حية، فممكن تاخذها في بيتك وتقعد معاك يعني اسبوع. اوكي، فمو زي الثقافة السائدة بتشتري خلاص اتقطفت ايوه، حتى الخاص كمان بتباع كده بجذوره. ايوه، هذه خساية اهي. انت قاعد تاكل الاكلة كأنك يعني قاعد رحت على المزرعة واكلت الخساية كده من من غير الطاير. على الطاير. يعني هو صحيح هي تقنية، بس هي تقنية رجعتنا لجذور طريقة أكلنا. قوية دي. كان الواحد بياكل فريش، ما كان في ثلاجات ويخزن بعد أسبوع. هذه نقطة مهمة. والحلو كمان في المزارع هذه يعني المفروض ممكن أكله. تفضل خذ راحتك. في كل حي أو في كل منطقة بيكون في كذا مزرعة من هذه، فأنت خلاص ما تحتاج تروح للسوبر ماركت، تروح والله خلاص إيش يبغى خضار أروح للمزرعة الحي. مزرعة الحي، هذا هو الهدف. لا صراحة ما أعرف النعناع بنكهة الشوكولاتة، عجيب. جاني حول الحين، أنا الخلايا العصبية حقتي ما أعرف تفسر اللي دوبي سويته. وهذا ليه مهم؟ بالنسبة لنا مثلا في الخليج 90% من الخضروات والفواكه بنستوردها. الخليج بيصرف 6 مليار دولار على شراء الخضروات والفواكه من الخارج. نقدر ننتج محاصيل أخرى، وطبعا نروح للسعودية لجدة والرياض، وإن شاء الله بعد يعني 5 سنين 10 سنين 12 ليه إحنا ما نصدر للعالم الحاجات اللي ننتجها هنا. اوكي، هذا فبعد اضافي. نعم. نتحول من مستوردين للغذاء، ممكن نتحول الى مصدرين للغذاء. نعم. كل خس وانتم بخير. عمر، خس خضار في وسط الصحراء في منطقة مستودعات ومصانع. خلينا كده نحلم ونتخيل مع بعض تقنية الطباعة اللي فين حتوصل، وموضوع ال 3D printing. هذا من أهم التقنيات اللي حتغير حياتنا في السنوات القادمة. أبعاد ال 3D printing ما لها حدود. يعني صورنا مثلا في الإمارات مكتب، إيش تتوقعوا يميزه؟ هذا مكتب مطبوع، يعني تم بناؤه عن طريق طابعة 3D. في كم تتوقعوا؟ في 17 يوم فقط. مزايا كثير لل 3D printing، مو فقط السرعة في البناء، ولكن التكلفة كمان أقل، العمالة أقل، القدرة على التصميم بميلان كده زي الكيرفز هذه. أي شيء الواحد ممكن يتخيله ممكن يصممه، أسهل بكثير من البناء العادي. مو بس المباني 3D printed، أشياء مرة كثير نشوفها جوا that can be 3D printed. تخيلوا إنه كل الأشياء اللي على المكتب ده مطبوعة في 3D printer. حوض الزرع، حقة الأقلام، الكوباية، الكاب هولدر، الحافظة حقة الكروت، القلم، البرواز، الساعة، حتى لدرجة ممكن الواحد يطبع كي تشينز، وكمان إذا جاع ممكن يطبع جيلي بينز. ما دقتها بس حنشوف دحين. جيلي بينز مطبوعة 3D printed. لا والله طيبة 3D printed. تخيل كده عندك عزيمة في البيت ونقص عليك فناجين قهوة، إيش ممكن تسوي؟ ممكن تطبع فنجان قهوة من ال 3D printer حقتك اللي في البيت بكل بساطة. كل عزومة وانتوا بخير. يا أهلا وسهلا.
طبعا مرة أخرى التقنية الآن بطيئة، احنا سرعنا لكم هي عشان لا تحسبوا أنه هي كده، يعني هي شوية بطيئة، بتاخذ يمكن كذا ساعة علشان ينطبع، ولكن أيضا لأنها في بداياتها، ولكن قريبا زي أي تقنية بتبدأ صغيرة وبعدين بعد كم سنة فجأة تلاقي كل واحد مننا في البيت حيصير زي ما هو عنده طابعة للورق، حيصير عنده طابعة 3D يقدر يطبع فيها الأشياء اللي شفناها. تخيلوا هذا المستقبل. من أهم مزايا ال 3D printing السبيشاليزيشن أو التخصيص، أنك تقدر تطبع أي شيء تقدر تتخيله، حتى إذا تبغى تطبع نفسك. هذه لو تبغى تسويها من 30-40 سنة كان موضوع جدا مكلف جدا معقد، حتى حمدته ممكن تطبعه يده مقطوشة بس كده من الشحن. مستقبل السكن، تخيلوا أنه في يوم من الأيام إحنا بعد 15 سنوات الواحد مننا حيطبع بيته خلال 48 ساعة بتكلفة جدا أقل، بيت مجهز. وهذا يعتبر أول بيت في الشرق الأوسط تم طباعته في المملكة العربية السعودية، وشارك من ضمن الفريق اللي اشتغلوا على المكاين والطباعة فريق سعودي. ما شاء الله. فهذا 3D printed house. نعم. بيت مطبوع. بيت مطبوع. أوكي، كم أخذ وقت مثلا؟ كان حوالي 26 ساعة. يا سلام. نعم. وانتهينا. أبغاك تتخيل إنه الأرض الفاضية هذه في طابعة ممكن تمشي تطبع البيت الأول، تمشي تطبع البيت الثاني، تمشي تطبع البيت الثالث. هتسألوا ليه طيب مو كل البيوت تنطبع؟ لسه التقنية موجودة، في تحديات، ولكن قريبا تخيلوا كده معايا، قريبا في البيوت حتصير تنطبع. هذا كرسي مطبوع. اسمنت يعني هذا اوف هذا هذا ما يشيله الا كريم. ما يتشال ده؟ أي. طب تفضل بما انه يعني طيب. نستغل تتخيل الموضوع يعني. ابغاك تتخيل في كورنيش جدة الجديد. اوكي. تخيل الطابعة ماشية وعلى الكورنيش وامتداد الكورنيش تطبع كراسي. يا سلام. كل كرسي ياخذ طباعة يمكن نص ساعة وينشف في 6 ساعات. طق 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 سويت لك 1000 كرسي. سويت لك 1000 كرسي على الكورنيش. هذا والله. مجرد نوع واحد من الاستخدام. أنا مرة سعيد احنا جدا، لأنه أنا مؤمن جدا، أنا من المتفائلين بأن التكنولوجيا ممكن يكون لها دور كبير جدا في تسريع عملية التحسين في العالم العربي كله، يعني إذا استخدمت بالشكل المناسب، وأنها ما هي مجرد رفاهية، هي موجودة فعلا لحل مشاكل الإنسان بشكل عام، مشاكل الصحية، مشاكل السكن. فأنا مرة سعيد أنه تقنية زي دي لسه في بداياتها وموجودة يعني عندنا هنا في السعودية، بحيث أنه لما تصير جاهزة للاستخدام الفعلي وتفيد البشرية نكون إحنا جاهزين، وإن شاء الله من أوائل من ينفذها يعني. أكيد. فمرة شيء يفرح يعني. أكيد بلا شك. بلا شك. إحسانات كثيرات. صحيح. من كل مكان. من كل مكان. حضر. الله يسلمك. الله يفتح عليك. تقنية مرة مهمة كمان، النانو. إيش هي النانو تكنولوجي؟ تصدقي ما أعرف هي ذكر ولا مؤنث، بس النانو تكنولوجي. ما أعرف. دبدبات؟ لا. نونو. أيوة هي فيها من النونو. نانو، نونو. يعني حيتدلع يعني؟ طفل يعني ولا؟ ايش واحدة من صفات البيبي؟ النونو. ايش صفته كمان؟ النونو انه حلو. في صفة كمان في النونو دائما انه صغير. سلام عليك. النانو تكنولوجي هي توظيف الجزيئات الصغيرة جدا ماينيوت بارتيكلز لأهداف ممكن تكون علمية، ممكن تكون هندسية. وطبعا الفضل لله سبحانه وتعالى، ثم للدكتور أحمد زويل الله يرحمه، له أبحاث كبيرة في النانو. هو يعني خلاص نونو يعني شيء مرة صغير. طيب ايش استفدنا من انه شيء مرة صغير؟ ايش التطبيق العملي؟ ايش الفائدة لنا احنا كبشر من النانو تكنولوجي؟ لها تطبيقات مرة كتير، من ضمنها رحنا مستشفى الحبيب في السعودية وعندهم كبسولة، اوريكم هي وتخيلوا ايش حيصير فيها دي. فيها كاميرا طول ما هي بتسبح في الأمعاء الدقيقة بترسل إشارات صور. الحلاوة في التقنية هذه إنك بتبلع الكبسولة هذه وبتروح وتمارس يومك عادي. يا سلام. بعد كده إحنا بنقدر نتفرج على الكمبيوتر ونحلل هذه الصور ونشوف إيش اللي كان عندك. طب ورينا بقى. أنا مع الحبوب مو مرة أصحاب يعني، ما أحب أبلع حبوبا. يا دوبك حبة كده. لا مو صغيرة. لا هذه مو صغيرة. ولا شعور تفضل تنور كده في جسمي دي. طبعا. حنور أنا حشع. طيب فأبلعها عادي زي ما الواحد بيبلع أي شيء؟ بدل ليه فجأة توترت. كنت في السليم والله. آخر كلام؟ آخر كلام. أزلط؟ على طول. طيب حاضر. كله في سبيل العلم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كبسولة زي كده فيها كاميرا تلتقط 55,000 صورة في 8 ساعات وتدخل على أجزاء حتى المنظار ما كان يقدر يوصل لها. شوف دحين الواحد يقدر يشوف جوته لايف. هذه دحين هي قاعدة تتحرك. يا ساتر، ايش دي؟ هذه المعدة؟ الله الله الله، دي تقلصاية تانية اهي. الله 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 الله. طيب المهم بكره نوريكم على الشاشه اكبر عشان تنزلوا المعلومات. برضه نرجع لموضوع التخصصات. النانو تكنولوجي من تخصصات المستقبل، ومن التخصصات الشباب لما يتخرجوا حتسهل انه يلاقوا وظائف لانه عليها طلب، والطلب هذا حيزيد في المستقبل. نشوف النتائج. يا اهلا وسهلا. كيف مصراني الاعور ولا كيف؟ تفضل استريح. يا ساتر. بسم الله الرحمن الرحيم. خايف؟ متوتر؟ يعني أنا شخصياً ماني حاسس بشيء، ماني حاسس بآلام. اعتقادك أنت إيش حيطلع النتيجة؟ خلينا نقول في التهابات خفيفة، ما أعرف هي إيش بس في التهابات خفيفة، ما أعرف ليه إحساسي كده. في التهابات خفيفة؟ لا طبيعي. ما في طبيعي؟ أبداً. الحمد لله. وهذه هي الأشياء اللي بتساعد في امتصاص الطعام، اللي عاملة زي الشعر زي الوبر كده. ممكن في المستقبل تسمع إنه الطبيب، وبدت الابحاث عليها، بالريموت كنترول يتحكم، يحرك الكبسوله وين بده ايش بده. عجيب. لذلك واحد من العلماء كان يقول very soon we will start swallowing our surgeons، يعني قريبا حنبدا نبلع الجراح حقنا، تبلعه يسوي العمليه فهذه التقنيه، هذه الابعاد. الله يبشرك بالخير. الله يسلمك. شكرا جزيلا. شكرا. اهلا وسهلا. طلعت سليم يا كباتن. فلما نقول نانو لأي درجة صغيرة؟ تنشاف في الميكروسكوب. أوكي. مو أي ميكروسكوب طبعا، الأدفانس ميكروسكوب زي الإلكترونيك ميكروسكوب. يعني الميكروسكوب حتى العادي ما يطلعها؟ لا، لدي درجة اللايت صغيرة. ميكروسكوب لا، بس الإلكترون ميكروسكوب أيوه. أوكي. ما شاء الله سريع، طيارة. هذا عدى بسرعة إيه النانو. ما شاء الله. يعني 1 على مليون من المتر. المتر الواحد في كم نانو؟ يعني انا كان اخر حاجه وصلت لها الملي يعني اخر حاجه ملي اللي هي 1000 بالضبط كده. ده اخر يا 100,000 او مليون. كم النانومتر؟ 1 billion of a meter. يا سلام. 1 million of a meter. لا بليون. بليون؟ ايه مليون ولا بليون؟ بليون. المليون هو الميكرومتر. أوبس. اخذناه هذه السنه. انا قاعد ادي معلومات غلط للمشاهدين. خلينا نتاكد مع بعض. اخر كلام ده خلينا ناخذ المعلومه دي عشان لا نعلم المشاهدين معلومه غلط حتنقذنا يا ابو حميد انت. احمد كان في احمد هنا. احمد في اولى متوسط. تمام. فقال لي معلومه انه المتر في بليون نانو. بليون بالباء. بليون يعني مش مليون. بليون. المتر مليون نانو ولا بليون نانو؟ لا اعتقد مليون. اعتقد انه ممكن يوصل البليون. فانت تتفق بليون مع ممكن اتفق مع احمد الصغير. لا I think 1 nano is 1 million I think 1 million I think ما اعرف. حنشوف انت ولا احمد صح. عن نفسي اتمنى انه يكون احمد صح. انت صح. احمد صح، انا غلط. عادي ترى، كل الناس تغلط وتتعلم، كل الناس. شكرا. صح فعلا. انا اشكرك. والله مو من العيب انك تغلط. والله من جد اقول لهم والله مو من العيب تغلط، اقسم بالله. انا كده بقول برضو. هو يخطئ، انا اخطئ، انتوا تخطئوا، كل احد يخطئ. نحن ملائكة. لو كل الناس تفكر زيك كانت الدنيا بخير والله. في ناس تحقد، والله في ناس تحقد. ايوه. وتمسكك على الغلطة. ايوه. الحمد في لله. ناس وظائفهم كده ترى. هذه شغلتهم في الحياة. والله معك حق. لا معك حق، أنا متفق تماما. شكرا للمعلومة الجديدة. أبو حميد، المتر فيه أيوه في بليون نانو. معلوماتك عميقة والله. أنت دارس بقى. طبعا أنا دارس في النانو يعني. أنت دكتور نانو بقى. طبعا. بروفيسور. دكتوراه نانو. أستاذ أحمد. إيش يعني بليون نانومتر؟ المتر الواحد فيه بليون نانومتر. إيش يعني ده؟ عشان تتخيلوها مثلا الورقة. فالورقة دي سمكها 100,000 نانو. 100,000 نانو. النملة طولها 5 مليون نانو. هذا من ناحية الأحجام. سوينا تجربة أخرى. النانو أيضا لأنه صغير بيغير من
تركيبة الشيء نفسه لو تحط مادة على مستوى النانو في مادة تانية ممكن تغير المادة دي. فمثلا المادة هذه حطيناها على منديل كلينكس، تخيل منديل كلينكس لو حطيت عليه موية بلون ايش حيحصل لها؟ المفروض يعني حتتشربه، ولكن بسبب انك حطيت المادة دي شوف ايش يحصل. فلو حطينا عليها موية وهذا منديل كلينكس مفروض. طيب ايش اللي صار؟ بلاش اتفلسف، خلي خبير يشرح لنا احسن. ميكروسكوب عادي 1000 مرة ممكن يكبر لك، ما راح تشوف الفرق. لكن هنا نتكلم عن تقنية مثلا الاسم هذا يسمونه سكان الكترون ميكروسكوب، هذا يكبر كم؟ 300,000 مرة. 300,000 ضعف. 300,000 ضعف مقارنة ب1000 ضعف المجهر العادي. المجهر العادي. واو، هذا النانو، هذه درجة الدقة. درجة الدقة. واو. أوكي. طيب ايش راح نشوف على هذا المستوى؟ راح نشوف المسام اللي بين الجزيئات. المادة حقت المواد. هذه الصورتين، هذا تكستايل عادي، شوف المسافات الفراغات فيه. هذا اللي ينفذ منها الماء فتمتصها المادة. جميل. هنا على المستوى هذا معبأ. تقريبا الفراغات مليانة، فلو تصب موية حيسرس. السبراي اللي انت عملته هو مجرد مادة عملوها على مستوى النانو، هندسوها بحيث انها تملأ الفراغات هذه الصغيرة دي. لو كانت البارتكلز حقتها والجزيئات حقتها كبيرة على مستوى المايكرو او انت ما راح تقدر تدخل في المسافات هذه. جميل. فهذا الاكتشاف الجديد البشري، انه قدرنا نوصل لدا المستوى بالضبط. ولأول مرة في تاريخ البشرية قدرنا نعبي الفراغات اللي مرة صغيرة اللي ما كنا ولا شايفينها ولا قادرين نتعامل معها. الثوب، عندك السيارات، طلاء السيارات. جميل. الآن التطبيقات كثيرة جدا للنانو تكنولوجي، بس الأساس فيها هو أنك تقدر توصل للمستوى هذا تشوفه وتقدر تتحكم فيه. كل نانو وانت بخير. أهلا وسهلا. شرفتنا. دكتور أحمد الغامدي. هذا اختراع كمان بسيط باستخدام تقنية النانو وتقنيات أخرى. إيش تتوقعوا هذا؟ سؤال، إيش هي لغة المستقبل تسمى؟ العربية بإذن الله. الإنجليزي. الصينية. عددهم أكبر مننا. ياباني. ما تختص باللغات هذه صح؟ يعني هو الإجابة خارج الصندوق. الموسيقى. كل شيء حوالينا بيعتمد على اللغة دي. 01. الباينري اللي هي يا الله أبو حميد اللي هي المفروض أنتوا اللي تعلموني هي دي. كودينج. أهلا وسهلا. كودينج مثل اللغة الإنجليزية. اللغة الإنجليزية لغة عايمة على العالم كلها. فاليوم إذا تبغي تقرأ محتوى المستقبل وتبغى تكون جزء من الناس اللي يفهمون المحتوى هذا ويطورونه بنفسهم، يجب أنك تتعلم لغة المستقبل وهو الكودينج. تعلمها بتكون جزء من الناس اللي يتكلمونها. الكودينج أو البرمجة، هذه هي الوظائف الجديدة. إحنا مو بنتكلم على التوظيف وعلى تغير الوظائف مع التكنولوجيا. واحدة من أهم الوظائف وظيفة المبرمج أو الكودينج، هذه عليها طلب شديد، وهذه كمان وسيلة لاستحداث بزنسز جديدة. يعني واحدة من ضمن التطبيقات اللي معروفة جدا عندنا في السعودية مثلا تطبيق مرسول. طيب أبغاكم تقولوا لي قصتكم في دقيقة. كانت الفكرة كيف نصنع أخ في كل طرف من المدينة. أخ في كل طرف من المدينة تعتمد عليه، تثق فيه، ما يقول لك لا، يؤدي بالضبط اللي تبغاه. أنا في البيت جاء على بالي أبغى غرض أيا كان، أبغى أكل أو أبغى شيء من السوبر ماركت، أي حاجة، أبغى شيء من الصيدلية، أروح على التطبيق أطلبه. في واحد اسمه مرسول، هذا شخص ما له علاقة في شيء، يطلع عنده الطلب يوصل لي هو وياخذ أجرة. اسمه تطبيق مرسول، تطبيق جميل. طيب بسم الله، جاتنا طلبية كنافة. كنافة بالجبن. اصطبحنا واصطبح الملك لله، أول رزقة. فجبنا الكنافة وصرنا خبراء كنافة. يلا
حين نوصل الطلبية. تغيرت حياة آلاف الناس بسبب مشروع مبني على لغة الكودينج. طيب وصلنا. اي السلام عليكم. ايوه اهلين، انت برا؟ انا في المواقف حقت، انتوا في المستشفى؟ ايوه دحين انزل. السلام عليكم. كيف الحال؟ صوتك صوت مشبوه. كيف الحال؟ انتبه. اهلا وسهلا. بالعافيه. هذا هديه. موفقين. يلا نشوفك على خير. فكم واحد اتاثروا من هذا التطبيق فقط؟ مرسول اليوم عندنا ولله الحمد 6 مليون عميل، عندنا اكثر من 300 الف مرسول يقدمون لك الخدمه في السعوديه فقط. اي نعم. في 2018 مبلغ الطلبات اللي تم تداولها في مرسول تجاوز المليار ريال سعودي. ما شاء الله. يعني عدد كبير اتاثروا من وراء التطبيق. وهذا التطبيق عباره عن ايش في النهايه؟ ايش هو هذا في النهايه؟ كودينج. واحد جاته فكره، برمج، عمل تطبيق. هذه قدرة التكنولوجيا. وهذا الشفت حاصل في الشركات. يعني إذا شفنا أكبر 10 شركات في العالم عام 1990 حنلاحظ شركة واحدة فقط فيهم لها علاقة بالتكنولوجيا، باقي الشركات بنوك وبترول وغيره. انتقل إلى 2018 7 شركات من 10 كلها لها علاقة بالتكنولوجيا. أكبر 4 شركات في العالم اليوم لها علاقة بالتكنولوجيا والبرمجة. في جانب التكنولوجي اليوم يمكن وظيفة المطور أو الديفلوبر أو البروجرامر من أعلى الوظائف طلبا في السوق. فهذه تعني للشباب اليوم إنه التخصصات هذا اللي يدخلها هو من باب الجامعة لباب الوظيفة، ضامن يلاقي أحد يبغاه. ما في شك. التكنولوجيا أيضاً قاعدة تسقط شركات وتنشئ شركات جديدة. شركات كانت ضخمة ما كان في أحد يتخيل أنها ممكن تسقط. مثلاً شركة كوداك في زمننا ما كان في أحد، زي الأكل والشرب كوداك، ما حد زي كلينكس، زي أبل اليوم ولا جوجل. كوداك ما في أحد ما يعرف كوداك. أكبر شركة كاميرات في العالم، شركة عمرها أكثر من 120 سنة، صنعت عشرات الملايين من الكاميرات، مبيعاتها بالبلايين انتهت لأنها ما واكبت التكنولوجيا. أهلا وسهلا. إيش تتوقع هذا؟ كاميرا. تمام، حلو، هي كاميرا. تمام، هذه اديني. أيوة، وهذه كاميرا بتشتغل، نبغاك تشغل لنا هي. لازم تحط فيها بطارية. أي شيء فيها بطارية. هذا إيش هذا؟ زي يجيك في الكوريكتر. كوريكتر؟ ما ينفك؟ إيش هذا؟ طيب أنت عارف إيش هذا أصلاً؟ ما أدري. بطارية. إيش مطلوب علشان الكاميرا تشتغل؟ في شيء داخل زي شيء صغير يتركب. إيش لازم يكون مع الكاميرا؟ ميموري. ها؟ ميموري. لا حبيبي، إحنا في 1900 وخشبة ما كان في شيء اسمه ميموري، فهذا اسمه فيلم. طيب يلا نحطه جوا. ما ينفتح. هو ينفتح. ايوه، يا سلام. نحطه هنا. بعدين ايش تسوي؟ لازم يقفله. لسه لا، مشوارك طويل. لازم تروح تتاكد انه دخلت كلها والا حتتلعبك الامور، الفيلم كله بعدين يخرب. لما نقفل حيلف، الصور حتصير فيه، حتتحفظ فيه. كيف لف؟ غسالة بتغسل الفيلم. الحين الفيلم ده كم صورة ممكن يصور فيه؟ 200 500. يعني انت كريم واحنا نستاهل، صح؟ احنا جيل طيبين، بس يعني 500 35 قريب مرة. 36 صورة بس. وزمان تعرف كم صورة كان يصور؟ كان بس 12. لما صار 36 احنا مرة فرحنا انه هذا. يلا صور. لازم اسوي اني اقربها هنا عندي عيني. اوكي. واقفل واحدة منهم كذا. ايوه. انت كذا صورت نفسك السيلفي. تطلع الصورة كيف؟ هذا السؤال المهم، كيف تطلع الصورة؟ ما ادري. تخلص الفيلم ده، تطلعه من الكاميرا، تاخده على محل في سوق جدة الدولي هنا على اليمين، جنب محل الذهب، يجلس يومين يقعدوا يحمضوا فيه. تدخل كده تاخذ الفيلم ده تحطيه في غرفة ظلمة، هتطلع صور اللي صورتها. ايوه، تكتشف انه 3/4 الصور مضروبة. باختصار يعني. تعال بس تعال. حيجي يوم حيجي أحد يسوي برنامج بعد 50 سنة ويقدم ده وما يعرف إيش ده، ما يعرف إيش هو ده وكيف يستخدموه. ليه؟ لأنه بعد 50 سنة بالتأكيد
بالتأكيد حيجي شيء تاني يطور من آلية التواصل بين الناس. يمكن ما يصير جهاز، يمكن يصير أمور على الهواء كده ولا في الراس ولا I don't know، شريحة تركب. بقاء الحال من المحال، وإحنا نعيش في أسرع تغير تكنولوجي شاهده البشر منذ وجودنا على الأرض. والله تعب حياتكم شذوذ، الحياة تعب. 1900 وخشبة. من المشاريع الجميلة في العالم العربي اللي تمت في مشروع السعودية تبرمج، قامت عليه مسك، وهي جزء من مشروع عالمي يعتبر أكبر مشروع تعليمي عالمي اسمه An Hour of Coding، ساعة برمجة. شاركت في السعودية وحصلت على المركز الأول من حيث عدد المشاركات. واللي حابب يشارك ممكن يدخل على الموقع على مسك أكاديمي ويشوف ممكن كيف يشارك ويشوف المسارات المتاحة للمشاركة في البرمجة وتعلم الكودينج. في الإمارات عندهم مشروع ال1 مليون كودرز، 1 مليون مبرمج عربي، أيضا ممكن تدخلوا على الموقع وتشوفوا كيف الواحد يشارك فيه. الشباب اللي تفرجوا علينا أتمنى أنه يتحمسوا ويدخلوا، وكل واحد منهم ياخذ له كورس برمجة. ما تعرف إيش ممكن يغير حياتك هذا الكورس، والله أعلم يعني. وبعدين ترى موضوع الكودينج مو موضوع بعيد عننا، إحنا يعني لينا دور كبير كان في أصلا إنشائه. يعني إحنا لما نقول كودينج إيش خلاصة جذور الموضوع حق الكودينج إيش؟ algorithms. الالجوريثمز هي ايش؟ الخوارزميات. الخوارزميات هي ايش؟ العلم اللي ألفوا أو اخترعوا الخوارزمي. جوجل بكبرها يعني هي عبارة عن ايش؟ خوارزميات. السيرش حق جوجل كله من أوله لآخره خوارزميات أو الجوريثمز. فهذه برضو يعني حافز أنه التاريخ حقنا له علاقة بالموضوع كده يعني. مو مستوعب الموضوع. بس خلاص كويس كده. الفيلم جلسنا نصه تصويره كان بس عشان نسوي وأملنا من هذا الفيلم أنه الشباب واللي بيتفرجوا علينا اليوم يتحمسوا ويشوفوا مستقبل بتفاؤل، بنظرة تفاؤلية، ويقرر أنه يكون لهم دور. كلنا نقرر أنه يكون لنا دور في هذه التكنولوجيا اللي قاعدة تحصل أمامنا اليوم لاستثمارها في تحسين البشرية. طبعا إذا حبينا ننهي الفيلم يعني فالواحد ينهيه بتذكر شيء مهم جدا جدا جدا، وهو أنه هذا كله ما هي ترى اختراعات بشرية، هي اكتشافات بشرية لأنظمة وقوانين كونية طول عمرها موجودة على الكرة الأرضية، بس إحنا دوبنا اكتشفناها. فمهم مع الاكتشافات هذه الواحد ما يختر ويتواضع، ودائما يقول سبحان الذي علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كل ما الواحد يكتشف شيء يقول سبحان الله، وهذا يزيده تواضع ويزيده حمد وشكر. فالتكنولوجيا أنا بالنسبة لي شخصيا تكنولوجيا تساوي أمل. أتمنى تكونوا استمتعتوا في الفيلم كالعادة. أي كلمة أو معلومة قلناها صح فهي بتوفيق من الله، وأي شيء أو معلومة قلناها غلط ما هي مقصودة قصور البشري، فاعذرونا على القصور. ما يبغى يخلص المخرج، يبغى يتخلى أي شيء. مو هاين عليه يقفل ويحط ستوب ويقول لنا سلام باي باي كومون تليفو. لا مو كومون تليفو، بونسوار، بوينوس تاردي. يلا كات. هي هكذا الأفكار تبدو كالخيال، لكنها بالعلم لا ليست محال. تثري العقول تزيد للحل احتمال، فالكون في طياته سر الإجابة للسؤال. ما إن تعذرت الحلول إلا وزادتنا فضول، ما كفنا الضل العقل عن إحسانه ولا يزال. ماذا لماذا كيف هل بسؤالنا حتما تحل، مستقبل نمضي له بالعلم يثريه الخيال. هو الأمان والغذاء والدواء، هو الأساس للحياة والبناء،
العلم فكرة بعقل مبتكر يبدي لنا دليلها بمختبر. يا من تظن أن العلم للترف، لا، ركب العلوم يمضي لا ولا يقف. يا في كل منحل الحياة برمجات، تقنيات، روبوتات، كل شيء اختلف. ما إن تعذر